السلام عليكم. انا بوغدافه ربيعة من مدينة مكناس، ام امين ومنال. الفقاس مسوس، الفقاس المسوس لالا كنحتاجو ليه 14 بيضة، نص كيلو سنيده، 4 ديال الزبيب مرطب، 4 ديال اللوز صحيح، نص كيلو ديال الزبدة، جوج الفانيات، جوج ديال الخمارات. كنزيدو واحد زلفة صغيرة ديال الجنجلان وشوية جوج معالق ديال النافع. الطريقة: كندوبو الزبده، كنديرو خلاص البيض في القصعه مع جلجلان، مع النافع، مع سنيده، مع البيض، مع كل شيء. تنخلطو مزيان وتنكونوا سخنا ديك الزبدة ذوبناها، تنبقاو نزيدوها شوية بشوية وحنا كنحركو باش ما كطيبناش البيض. يلا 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 تنجمعوها وتنزيدو الدقيق اللي كيجمع لينا داك الخليط كامل. من هذا كندهنو، كنديرو des baguettes comme كيف تيعرف كلشي، وتندهنوه بسميتو بالبيض وشويش نتاع نسكافيه او الكاكاو بعض المرة ما يكونش مجهد. وصافي، تنشرطو بالموس وتنشرطو بالفرشيطه وكنديرو يطيب. انا ملي تنطيب الفقاس ديالي ديما تنخلي الفران منفس، ما تنسدش، كنديرو في الفران بارد وكان نخليه منفس. اش غادي نقول لكم، عمرني ما تيضيع ليا الفقاس، كيجي هائل وحتى فرتوته منه ما كتضيع. صافي، تيطيب من الطيبة الاولى، تنغطيه بواحد الزيف شويش فازق وكنزيد عليه واحد المويكه وكنخليه كيرتاح. ملي تنقطعو ما نقول لكمش، راه والله ما تيضيع فيه شي حاجة، وبالصحه وبالراحه.